تحب تولي يوتيوبر؟ تحب تخلق محتوى نجم تجيب مشاهدات وتربح فلوس من دارك؟ اليوم باش نقول لك 10 خطوات بسيطة إذا تبعتهم بالقدا تنجم تخلق قناة ناجحة على اليوتيوب من الصفر. الخطوة الأولى، قرر على شنو باش تحكي. قبل كل شيء اسأل روحك، يعني باش نحكي على شنو؟ معلومات، فيديوهات تضحك، ألعاب، قصص وحكايات. خاطر اليوتيوب يحب يكون عندك concept واضح، ماكش تحكي على كل شيء يعني بطريقة عشوائية. وخطوة 2، حضر اسم القناة يكون سهل وسهل باش يتفكروه. اختار اسم كيما في بالك ولا هل يعقل أو أي شيء من هذا القبيل، المهم يكون قصير سهل باش يكتبوه ويمثل المحتوى نتاعك. الخطوة الثالثة، حضر الصورة الشخصية وال banner. الناس تحكم على القناة في ثواني. اعمل صورة واضحة و banner يجبد العين. نجم تستعمل Canva أو ذكاء اصطناعي باش تصممهم. الخطوة الرابعة، قرر style الفيديوهات. تحب تطل بوجهك ولا تحب صوت فقط ولا فيديوهات تلخيص؟ اليوم حتى بلا وجه تنجم تنجح، المهم يكون عندك هوية. الخطوة الخامسة، حضر 3 فيديوهات قبل ما تبدأ باش كي يدخل المشاهد يلقى شنو يتفرج. ما تخليش القناة فارغة، يعني حضر 3 فيديوهات أو أكثر كبداية. الخطوة السادسة، اختار أدواتك. تنجم تبدأ بتليفونك وبميكرو رخيص أو حتى تستعمل أدوات ذكاء اصطناعي باش تعمل الصوت والصور والمونتاج. الخطوة السابعة، العنوان والصورة المصغرة هي مفتاح المشاهدات. اخدم على عنوان، لازم يكون عنوان يجذب المشاهد، والصورة المصغرة تكون غامضة شوية وتخلي الواحد يحب يضغط باش يدخل يتفرج ويفهم شنو الموضوع. الخطوة الثامنة، نزل فيديوهات بانتظام، مرة في الجمعة ولا مرتين ولا حتى 3 مرات أو أكثر، المهم يكون جدول واضح والناس تعرف وقتاش ترجع لك. الخطوة التاسعة، اسأل وجاوب وتفاعل. جاوب على الكومنتات، تفاعل مع الناس، رد على الأسئلة إذا كان فما أسئلة، خليك قريب من المتابعين وما تخليش القناة باردة. الخطوة العاشرة، الصبر ثم الصبر ثم الصبر. النجاح ما يجيش في نهار، برشا ناس تبدأ ومن بعد شهر ولا شهرين تفصى. انت كمل وتعلم من كل فيديو وديما حاول حسن وطور. وفي النهاية اليوتيوب ماهوش صعيب، لكن يلزمه التزام وفكرة وصبر، والأهم خليك انت، خليك صادق، والمتابعين يجيو بالوقت. في بالك.